تفضل. تفضل، فين تفضل؟ واش عيطتي ليا؟ عليكم السلام. عيطتي ليا؟ لقيت l'appel ديالك مع 2 الصباح، اش هاد البساله؟ واش كاين شي واحد كيعيط للمدير ديالو مع ديك الوقيته؟ كنت باغيك في واحد ال plan وصافي. شنو هو هاد ال plan؟ ودرت واحد الكسيده. قلتي لي وقلت لك خذ 4 ايام من بعد. لا، هذيك ديال السيمانة الفايته، هذيك كسيده جديده. واش انت كل سيمانه كسيده؟ واش عندك شي جريدة كتعمر لهم صفحة الحوادث؟ لا. وشنو صاحبي، ما بغيتش دير عقلك؟ هذه الكسيده العاشرة اللي درتي. من نهار جيتي. اه، شنو؟ لا، كتار كتار. عييت صاحبي، يلاه بدا النهار وعييتيني. نوض نمشي. اسمع، غادي نقول لك جوج الحوايج، اعتبرني مدير ديالك، خوك، صاحبك، اعتبرني اللي بغيتي. اول حاجه، داك الموتور كنسوقوه بالعقل وبال casque، وراه فيه حتى ال frein، ماشي انت كتكسيري ما كتفراني حتى لحدا دارك. حيد منك السوقان الخايب الا بغيتي تكمل حياتك مع ولادك. الموت كتجيب وقتها، ما بقاوش اه، الموت كتجيب وقتها، ولكن راه لا قدر الله وكتبتي حاجة من غير الموت، غتبقى انت معذب ومعذب اللي عايش معاك. الحاجة الثانيه؟ ما مسوقش انت حتى لهاد الدرجة زعما. وقلتي غتقول جوج حوايج. واش ما كتفكرش لراسك؟ الا ما كنتيش كتفكر لراسك، فكر غير لوليداتك، فكر لوليداتك كيفاش غيكملوا مستقبلهم وقرايتهم. راه الحياة تقدر تقلب عليك في اي لحظه. راه تقدر تقلب عليك حتى انت، علاش كتفيل عليا وتفيل على ولادي؟ اه، راه تقدر تقلب عليا كما تقدر تقلب على اي واحد، غير انا لا قدر الله وقعت ليا، على الاقل قريت ولادي ما غتاثرش. كيفاش ما غتاثرش وانت مقريهم في privé؟ والله ما خلصتي تيخرجوهم عاديه. اه، انت بديتي كتفهم الهضره. انا داير assurance عند سلام سميتها continuité scolaire. انا اش غنستافد؟ ماشي انت اللي غتستافد، ولادك اللي غيستافدوا. الا قدر الله وتحركتي ولا وقعت شي حاجة اللي ما تخليكش تعاود تخدم، سلام كتكلف ليك بالقرايه ديال ولادك 100%، وانت ما كتهز ما كتحط، virement كيدوز من سلام للمدرسه. انا راه الكبير عندي قرب لل collège، انت اش كتقول؟ هاد l'assurance تقدر ديرها لولدك من اي مستوى دراسي تيسالي قرايته، والثمن كيناسب اي واحد. واش ما كتفكرش تبدل الخدمه؟ علاش؟ قنعتيني دغيا. الله الله الله، شوف سبحان الله، الصباح كتفايل عليا، العشية كتبتي لي. وكل شيء ديال الله. اش دير؟ انا جيت باش نقول لك جوج حوايج، اعتبرني الموظف ديالك، اعتبرني خوك، اعتبرني اللي بغيتي. زيد قول. اول حاجه، عمرك دير فيها فاهم، الدنيا راه تقلب عليك في اي لحظه. والحاجة الثانيه؟ ملي درت سلام وانا مرتاح. وداك الشيء اللي بغينا. وارتاح ارتاح. اه. نيني مديري. هكي.